يا الله، السلام عليكم شباب. متاح ان شاء الله شباب طيور حب انجليزية 3، 2 فحلة بيهن هذا فحل خانة، طيور مستواهن خير من الله. شوفوا شباب هاي الطيرة ما شاء الله مستواها كلش راقي، وهذا فحل spangle وهذا الفحل الثالث. شباب ثلاثتهن ب90,000، ثلاثتهن ب90,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم مالتي موجود بالوصف، وإذا إضافة للرقم موجودة قنواتي شباب، قناتي الكبيرة الأولى مال البيع والشراء، قناتي الثانية مال بلابل وشرح الحيوانات موجودة إن شاء الله. إضافة إلى هاي الرقم مالتي شباب بواتساب، الما عنده رصيد يتصل بي على الواتساب، بس شباب يتصل يعني مو يدز رسالة، خاف ما أشوفها تأخر علي لحد ما تنباع الطيور، يتصل وأنا بخدمته. سعرهن ثلاثتهن 90,000.